اهلا وسهلا على احلى متتبعين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم الفيديو في تمام الصحه والعافيه. هذه واحد الكيكه ديال الحامض، كان سبق لي وحضرت تقريبا بحالها مختلفه شيئا ما. غادي نشاركها معكم بكل بساطه. المقادير ديالها والمكونات ديالها تكون ان شاء الله متوفره في كل بيت. كتجي الكريمه ديالها رائعه، ديك الكريمات الحامض اللي فوق من الكيكه هي اللي كتزينها، ومع التزيين البسيط حتى هو كيعطيها واحد الشكل زوين. عندي كاس مع مرش ديال السكر، 4 البيضات بحرارة المطبخ، كاس مع مرش حتى هو ديال الزيت، ونص كاس عصير البرتقال، واحد ياغورت من الأحسن تكون ديال الفاني، عصير حامضة وحدة، معلقة خل وقشور الحامض وبافو للتزيين، 250 غرام دقيق وجوج خمارات. غادي ناخذ البول درت فيه رشه الملح والبيض، حرارة المطبخ، 4 البيضات يكونوا الحجم كبير، الا كانوا صغار نديرو 5. نضيف السكر كاس مع مرش، تقدروا ديروا كاس الا بغيتوا الحلاوه. هنا قشور ديال الحامض، غادي نخلي هاد الزوج مكونات حتى يضاعف الحجم ديالهم، نديرهم هكا في خلاط ولا في عجانه ولا في موليناكس ولا. من بعد كنضيف لهم الزيت بالتدريج، ومن بعد الزيت غادي نضيف العصير ديال البرتقال وعصير ديال الحامضه وحده، وغادي نضيف كذلك هذاك الياغورت. انا ما كانش عندي ديال الفاني استعملت هذا، هي من الاحسن نديرو داك ديال الفاني باش كيتواتى مع الحامض كيعطينا المذاق زوين. من بعد ما تخفقوا كنضيف الدقيق اللي غربلته. انا هزت لي 250 غرام، تقدر تهز لكم اكثر تقدر تهز لكم قل على حساب الخليط. البيض هو اللي يعني كيلعب الدور الا كان كبير ولا كيكون صغير. درت 2 خمارات ودرت باقي دقيق، واخر حاجه كنضيفها هذيك المعلقه ديال البافو. بافو هو الخشخاش للتزيين، كيعطينا واحد المنظر. هادو هما الاضافات اللي في هاد الكيكه، اما هي راه سبق وحضرت بحالها راه عندي في القناه. واخر حاجه كنضيفها معلقه ديال الخل. هنا شعلت الفران عندي، يعني شعلته، يلا شعلته بدا يسخن. اي مول تختاروا ديروا فيه، انا اختاريت هذا، دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. وغادي نطيب الكيكه عاديه، يعني الطياب ديالها كطيب على تقريبا 175 درجه، كطيب لتحت والفوق. انا في الاول كنشعلها غير لتحت، واحد كدوز واحد 5 دقائق 10 دقائق عاد كنشعلها الفوق والتحت. وإلا درناها في ديال الغاز كنديرها في الفران بارد وكنخليها كطيب، يعني حتى كطيب من التحت مزيان عاد كتطلع الفوق تتحمر. هنايا راها عندي كطيب، ها هي من بعد ما طابت ووجدت. اما دابا حيدتها غادي نخليها تبرد واحد شويه، وغادي ندوزو باش نحضروا هذيك الكريمه ديالها. غادي ناخذ كاسرونه كندير فيها صفر بيضه. هنا عندي نص كاس ديال عصير ديال الحامض، نص كاس ديال الماء، ونص كاس ديال السكر، نفس القياس بالماء والسكر وعصير ديال الحامض. عندي قشور ديال الحامضه، عندي معلقه وحده ديال لا كريم باتيسير. انا درت معلقه ونص، جاتني الكريمه شويه ثقيله، هي يستحسن تكون الكريمه شويه خفيفه جاريه، يعني تكون مطلوقه. من الاحسن ديروا غير معلقه وحده تاع لا كريم باتيسير، تقدروا تعوضوها بالنشا. النشا تقدروا ديروا معلقه غير صغيره، ما ديروهاش معلقه كبيره. من بعد ما غلى فوق البوطه، اخر حاجه كنضيفها هي معلقه ديال الزبده. نحرك مزيان ما حد الخليط عندي سخون باش ديك الزبده كتذوب. وهنا عندي يعني الخليط خاص ضروري يكون يلاه سخون، نكبو فوق ديك الكيكه حيت من كيبرد كيجمد. ما ديروش عليا هنا راه تزل عليه، حيت كنت كنزرب باش حيت هو دغيا يبرد كيجمد. داكشي علاش قلت لكم ديروا معلقه وحده نتاع لا كريم باتيسير، ما ديروش جوج. هنا من بعد كندير واحد الرشه خفيفه ديال البافو. بافو كيتواتى دائما مع سيترو كيعطي المنظر زوين. نتمنى انكم تجربوها، كتجي منعشه زوينه، ومن عشاق الحوامض غادي تعجب له اكيد.
ونتمنى كذلك الدعم ديالكم للقناة باش كتستمر ان شاء الله. نضرب لكم موعد للفيديو القادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.